بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. لقاء متجدد مع حضراتكم دائما نطرح فيه موضوع ونحاول نجد فيه إفادة. النهارده هنتكلم عن قصة غريبة شوية، لكن نحاول ناخد منها إفادة كما هو معتاد. أحد الرجال وكان بيعمل سائق تاكسي يقول: في يوم من الأيام وأنا بلف بالتاكسي بتاعي ومستني أشوف راكب من الركاب وهو يديه مكان وآخد الأجر وهكذا، يقول: لقيت راجل في منتهى الشياكة والأناقة وشايل شنطة كده يبدو إنها شنطة رجل أعمال، يعني راجل مهم وكذا وكذا، وشاور لي قدام أحد البيوت الفارهة. فوقفت طبعا عنده، وأنا قلت خلاص ده هروح مشوار طويل وهيبقى فيه ما شاء الله أجر عالي. فوقف عند الراجل وقف، قال له تاكس. وقف ركب الراجل. بعد ما دخل العربية وقعد وحط الشنطة جنبه، السواق قال له: على فين يا فندم؟ حضرتك عايز تروح فين؟ فالراجل سكت وما ردش. فقال له: يا فندم بقول حضرتك هتروح فين؟ فالراجل سكت وما ردش وبان عليه الحيرة الشديدة. فقال له: يا فندم أنا بسأل حضرتك هروح فين؟ أنا وقفت أهو، هنروح فين بقى؟ فالراجل قال له: لا أدري، ما أعرفش أنا عايز أروح فين. صعب الموقف ده. لو حضرتك مكان سائق التاكسي هتعمل ايه؟ ممكن تطرده، او ممكن تتخانق معاه، او ممكن تقول له: انت بتضيع وقتي، ولا انت اصلا مش بتسمع، ولا انت مش بتتكلم، ولا حكايتك ايه؟ هو انا ناقصك؟ للاسف الشديد ده حال ناس كتير قوي، ماشي في الدنيا ومش عارف هو رايح فين. الراجل اللي مستعد ولابس اللبس وشايل الشنطه وكلام من ده وبتاع بيمثل ناس كتير قوي مننا ماشيين في الحياه بلا هدف. يا دوبك بصحى الصبح بروح شغل بعمل. هدفك ايه من الحياه؟ انت اتوجدت في الحياه ليه؟ فاكر ان ربنا سبحانه وتعالى قال: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون؟ واخد بالك؟ في ايه هختم بيها، هي صعبه قوي كلنا بنقراها في خواتيم سوره الكهف. ربنا بيقول: قل هل ننبئكم بالاخسرين اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. تخيل قد ايه الايه دي صعبه جدا. الايه الاصعب منها: افحسبتم انما خلقناكم عبثا وانكم الينا لا ترجعون. يا جماعه، حياتك ليها هدف، لازم يكون لك هدف. لازم تبتدي تبص في نفسك وتطور ادائك وتطور من نفسك وتحاول دايما تبحث عن هدف لحياتك. ومفيش هدف اعظم من ان انت تكون عبد لله عز وجل وتستغل الحياه عشان هي تكون المعبر ليك للجنه. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن نكون جميعا من أهلها. ده كان هدفي ودي كانت رسالتي، أتمنى تكون وصلت لحضراتكم. أترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إيه ده؟ لسه ما اشتركتوش؟ جماعة اشتركوا في القناة، اشتركوا وإن شاء الله هتلاقوا كل مفيد وهتلاقوا كل حاجة تعجبكم إن شاء الله. أوعدكم مش هتندموا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.